طيب ما رأيك بمن يطالب بالأحزاب السياسية يا دكتور؟ وهي موجودة أصلا على أرض الواقع، يعني لتهدئة الفوضى الموجودة عندنا. بالنسبة للأحزاب السياسية، هو لو استقرأنا الآن المجالس البرلمانية في العالم، نعم، من أقدمها في أوروبا، في بريطانيا وفرنسا، عروجا إلى أمريكا، ثم ذهاب إلى اليابان وغيرها من الدول ما تسمى بالمتقدمة، ليس هناك ثمة عمل نيابي أو عمل برلماني أو عمل انتخابي إلا بوجود أحزاب. ذلك أن الأحزاب، انظر الآن في مصر كان في حزب واحد، هو الحزب ايش؟ حزب الوطني، هو المتفرد في السلطة لسنوات عديدة. يوم الآن غيروا، حصل ما حصل من تغيير، ودعوا إلى حياة نيابية جديدة، فتحوا قضية الأحزاب، فبدأت الناس تشرح أحزابها، لأن العمل النيابي أو العمل البرلماني لا يستقيم إلا بوجود أحزاب. يعني تؤيد وجود الأحزاب دكتور؟ ولا شك، ما دام أنه في عمل سياسي، في عمل إشراك الشعب في العمل الانتخابي، لابد يكون في أحزاب. عدم وجود الأحزاب معنى هذا أنت قاعد تمشي مشي أعرج، لأن الأغلبية الحزبية هي ستشكل ماذا؟ هي ستشكل الحكومة، وهي ستشكل يعني البرنامج اللي ستطرحه التنموي الإصلاحي الذي سيفيد البلد. أما والله أنا عندي برنامج، والله هذا برنامجي، طيب وبعد هذا أدخل داخل المجلس ما أحقق منه ولا شيء، لأن هذا البرنامج حق شخص واحد، لشخص واحد، مهما تكلمت ومهما غردت ومهما ذكرت من سيسمع لي؟ فلا بد أن نتحالف مع من أشترك معهم، إما في أجزاء معينة من هذا البرنامج، أو أنا أباصيلك وتباصيلي. ولهذا نجد أن التجربة النيابية عندنا هي تجربة، البرلمانية عندنا هي تجربة إيش؟ تجربة نتائجها كلها ليست فاعلة. مثل إنسان الآن قاعد يجدف وهو مكانه، يبذل جهد ومجهود قوي، نعم، ولكن أين وصلت السفينة؟ الآن نحن مثلا من 2006-2005 إلى الآن في ظل حكومة، يعني في ظل صاحب السمو أمير البلاد، من 2005 من الوقت الذي يعني تولى إمارة الكويت إلى الآن، ماذا حققت الحكومة والمجلس النيابي من إنجازات؟ ماذا حققت؟ في مكاننا. فإذا أردنا أن نصلح فليكن إصلاح حقيقي، نهدر الأموال والأموال الطائلة وكل هذا من مقدرات البلد، ثم نريد أن نرى بناء فلا نرى إلا سرابا.